أخبار الشعب. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. شبيل عزيز، يأتي تخليد الذكرى السابعة والأربعين من مسيرة الخضراء في مرحلة مندمج بغلاف مالي يتجاوز والاستثمار وتمكين المنطقة من البنيات التحتية والمرافق الضرورية، وهو برنامج ضروري يستجيب لانشغالات وتطلعات سكان الأقاليم الجنوبية، وتتحمل السلطات المحلية والمنتخبات مسؤولية الإشراف على تنزيل مشاريعها. تزميت الضغط الذي بلغ المرحلة الأخيرة وربط المنطقة بالشبكة الكهربائية الوطنية، إضافة إلى تطوير وتوسيع شبكات الاتصال. كما تم الانتهاء من إنجاز محطات الطاقة الشمسية والمشاريع في مجال تدمير وتحويل منتوجات الصيد البحري الذي يوفر آلاف مناصب الشغل لأبناء المنطقة. وفي المجال الفلاحي تم توفير وتطوير أكثر من 6000 هكتار بداخل ومجدر ومهارة لإشارة الفلاحين الشباب من أبناء المنطقة وتعريف معظم المشاريع المبرمجة. بسم الله الرحمن الرحيم. سعداء اليوم كأعضاء المنظمة الدولية لدعم الحكم الذاتي بالصحراء بخريبكا وكسكان الأقاليم الجنوبية على أن نشارك الشعب المغربي عامة وسكان مدينة خريبكا خاصة فرحة الاحتفال بالذكرى الغالية، ذكرى المسيرة الخضراء المظفرة التي سطرها الملك الراحل الحسن الثاني رحمة الله عليه، مسيرة كانت سلمية، مسيرة يعني شهدت مشاركة آلاف المتطوعين لا لشيء سوى لإيمانهم القوي بكرامتهم وعزتهم ونصرة قضيتهم التي كانت يعني قلنا إيمانا منهم بقضيتهم الوطنية وبوطنيتهم في مغربية الأراضي من طنجة إلى القويرة. إذن كل المغاربة يعرفون قيمة هذه المسيرة التي اعترف بها المنتظم الدولي على أنها كانت خطوة إيجابية وحلا سياسيا حكيما من ملك حكيم. واليوم يواصل جلالة الملك أمير المؤمنين محمد السادس مسيرة النماء في بلدان أو في المناطق المغربية كاملة كما في المناطق الجنوبية التي شهدت مؤخرا اعترافات دولية بفتح العديد من القنصليات في الأقاليم الجنوبية ونهضة تنموية كما جاء في الخطاب أنها يعني دافعة أساسية لجلب الاستثمارات الدولية والوطنية أيضا لتكون بوابة إفريقيا على الضفة الأوروبية.
كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تمطر شآبيب الرحمة والغفران والرضا والرضوان على الملكين المجاهدين جلالة المغفور له محمد الخامس وجلالة المغفور له الحسن الثاني. اللهم أكرم مثواهما وسائر المسلمين. اللهم أقر عينه بولي العهد مولاي الحسن واحفظه اللهم في أسرته الشريفة، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يشد عضده بشقيقه مولاي رشيد وسائر أفراد أسرته المالكة، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم احفظ بلد المغرب من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظه في بره بلدا رخاء سخاء آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جريدة أخبار الشعب، من الشعب إلى الشعب وصوت الشعب. قبل ما تخرجوا ما تنسوش ديروا لايك وابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد مع أخبار الشعب.